Les portraits que vous allez voir sont des portraits de vie traversés par des accidents, par des histoires, parfois par la grande histoire. Mais je crois surtout qu'ils portent tous, peut-être, une part de nous-mêmes. Et je crois que c'est aussi à ça que vous pourrez être sensible. ولما ينعمل هذا الفيلم في رسالة أبعد من هيك هي الشفاء الاجتماعي والشفاء الاجتماعي هو رسالة الزيارة بالدرجة الأولى أنه خلق بيئة ثقافية حاضنة لأشخاص تصالحوا مع حالهم مثلنا فعن جد من بعدها كتير في قوة وأنا بعرف كتير منيح أنه لما في شيء من القلب عم يطلع حيوصل للأشخاص الصح اللي هن عن جد بحاجة أنه يطلعوا من شيء معين وبوثق انه بقلب كل شخص مننا في نور ربنا بده مني شيء مشان هيك ضليت عايش ولا كان في موت بكل سهوله كل هيدي الاشياء اللي بتقدروا تعملوها كل تك عرفوا امتى شوفتكم رشدتني 50 سنة لورا